معناها ما كان شاء الله، ما نقول له انت شنو معناها رأيك في شنو هذه؟ رايك في روبتي ولا هو شنو رايك في costume ي، معناها عادي، شنو المشكل؟ Normal معناها. عادي. اساور، شنو رايك في تعليق يسرى؟ والله يسرى ياسر مخها نتاع نحسه نتاع ناس تشوف لي قبل حل. تاع شوف لي حل. امان، معناها انت الاحترام، سامحني فيصل، معناها تصنفوا مخ قبل وانا قديمة وانا مانيش راهو اللي تصنيف. يحترم نفسه ويحترم، احترم روحك ساعة قبل باش الناس تحترمك. شو باهي، أنا انت باش تخرج لابسه هكا ولا شو تحكم أنا محترمة وتقول روحي. نحكم في راجلي ونحكم شنو؟ شو انا محترمه عايشه يا مدام. انت تحب تحاصر راجلك، تحب تخنقه، ذاك علاش هو ما زارف من نخنقوش، وراك. متهنين والحمد لله. انا مخليته على راحته، اما لا يتحكم فيا لا نتحكم فيه. عنده حاجات هكايا مثلا نقول له عليهم ليك، يلبس ليش سروال rose ولا يلبس ليش الشميز بالنوار وذوك الكل ما عنديش معاه. ساعة tendance توا ال rose. وليد، سروال rose قتلك. ساعة tendance توا ال rose للراجل. معناتها انت بالحق. Surtout بديت لنا l'émission بسروال احمر. اي، شو مدخل الاحمر في ال rose يا احمر؟ انا دالي راجل يا بابا يا بابا. دقت الشوكة ما يحملهاش فيا. الله. موت يا اساور. اساور ايش دخلها تعمل لها موت؟ هكاكا. اساور. قولها قداش راجلي يحبني. هي مشكلتها. فهمت؟ معناها راهو البكي عمره ما كان ضعف ولا يا مدام. هي أحكي مشكلتها معاك. كل ما تحكي على دالي راجلها تخزر لي، خايف على راجلها لا يخزر. ما نخافش عليه. ديما تثبت في لانه ال points نتاعي راجلي باش ما تعملهم يخزر. هي يا مدام. باش دالي راجلها ما يخزرليش. فما برشا تفاعلات على الموضوع لحظة. هذا، انت اللي قلت. يا فيصل. قلت راجلها c'est pas يا mon فيصل. genre. ما هو الجو يا يجي. فيصل. راهو راجلي مش جو، يحب الطبيعي، راجلي ما يحبش المركب والشيء هذا مش نتاعو.